Bonjour, comment ça va? On va utiliser le verbe qui termine par ER, IR, RE, OER. يعني ايه؟ احنا خدنا ان الفربات ممكن تكون مجموعة أولى ودي اللي نهايتها ER بتسمى مجموعة أولى أو أولى. وفي فيربات نهايتها ER ودي بتسمى مجموعة تانية. وفي فيربات نهايتها RE أو OER أو ER وهنشوف ازاي ودي تسمى مجموعة تالتة. طيب بالنسبة للمجموعة الأولى قلنا في البريزون. يعني ايه في البريزون؟ في المضارع، مش في الباسي كومبوزي الماضي ولا في الفوتور المستقبل، لا في البريزون. بنعمل ايه بالنسبه للمجموعه الاولى؟ يعني الفيرب اللي نهايته ER بنيجي مع جو بيبقى نهايته او، مع تو بيبقى نهايته ES، مع الإل والأل بتبقى نهايته او، مع نو بتبقى نهايته ONS، مع الفو بتبقى نهايته EZ، مع الإل والأل avec S بتبقى نهايته ENT. طب الأفعال بقى اللي نهايتها ER بتتصرف ازاي؟ هي دي اللي هنشوفها في البريزون. هناخد فيرب زي فيرب اسمه فيرب فينير. يعني ايه فينير؟ بيخلص، بينتهي من. فيرب فينير. الفيرب ده فيرب يعتبر من المجموعة التانية. ليه؟ عشان نهايته ER. هل لينا قاعدة للفيربات اللي آخرها ER؟ زي القاعدة بتاعت الفيرب بتاعت ER، كل واحد دي القاعدة بتاعته. إلا الأفعال الشاذة، عشان كده أنا كاتبة ER هنا في المجموعة الثالثة. لكن الطبيعي الأساسي الإيه؟ هنشوف. فيرب فينير أجي برضو أعمل إيه؟ مع جو أكتب الفعل الأف إي ان واجي عند الاي ار اشطبها واكتب بدلها اي اس. دي مع جو. مع تو اكتب الفعل واجي عند الاي ار اشطبها واكتب اي اس. مع الإل والأل أكتب الفعل واجي عند الإي آر أشطبها وأكتب إي تي. مع النو بكتب الفعل واجي عند الإي آر أشطبها وأكتب اي اس اس او ان اس. اجي عند الفو اكتب الفيرب واجي عند الاي ار اشطبها واكتب اي اس اس او زد. اجي عند الإلافك اس والأنافك اس اكتب الفيرب واجي عند الاي ار اشطبها واكتب اي اس اس او ان تي. دي نهايات ايه؟ دي نهايات
مجموعة تانية اللي اخره اي ار فين؟ في البريزون المضارع. لو قلت فوتور ولا قلت باسي كومبوزي، كل ده بتكلم الفيرب تصريفه الكونجوج بتاعه في البريزون اذا كان نهايته اي ار. يبقى اذا كان نهايته اي ار بعمل ايه؟ باجي عند الاي ار واشطبها مع جو اكتب اي اس. اجي عند تو اشطبها واكتب اي اس. اجي عند الاي والال اشطبها واكتب اي تي. اجي عند نو اشطبها واكتب اي اس اس او ان اس. اجي عند الفو اشطبها واكتب اي اس اس او زد. اجي عند الاي والالفك اس اشطبها واكتب اي اس اس او ان تي. كده احنا بينا. يبقى اي فعل فعل نهايته او ار في البريزون بعمل ايه؟ مع جو دي نهاياته، مع تو دي نهاياته، ال والال دي نهاياته، مع النو مع الفو مع الالفك اس والالفك اس. اي فعل نهايته اي ار في البريزون ايه نهاياته؟ مع جو بكتب الفعل واشيل الاي ار واكتب نهايته. مع تو دي نهايته، مع ال والال نهايته، مع النو نهايته، مع الفو نهايته، مع ال والالفك اس نهايته. طب ما ايه بقى ده؟ ده فعل في البريزون نهايته اي ار او ار او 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 اي ار. زي ايه ده؟ مش هينفع بقى اعمل ده النهايات. زي فيرب سورتير، فيرب سورتير ده اخره ايه؟ اي ار. لكن بيتصرف كده؟ لا، بيتصرف بطريقه تانيه. اقول جو سور نهايته بتبقى مع جو اهو. هوريك ادي مثال واحد بيتكتب كده. ايه ده؟ طب ما انا ما شلتش الاي ار وحطيت مع الجو. عشان ده قلنا ده فيرب في البريزون لكنه يعتبر مجموعه ثالثه مش ثانيه، فنهايته ملهاش علاقه بالمجموعه الثانيه. يبقى زي فيرب صوتي. طب هنا فيرب زي فيرب prendre. فيرب prendre ده برضه فيرب مجموعة ثالثة. أقول جو برون، ادي برضه مثال واحد مع سوجي واحد. جو وأقول برون. وده زي فيرب مثلا فيرب سافوار أو فوار أو كل الفيربات بقى دي تعتبر فيرب في البريزون مجموعة ثالثة يحفظ الفيرب كما هو، ما يطبقش عليه قاعدة. يعني أنا قلت لو فيرب شونتي أخو أو أر دي القاعدة، مونجي أخو أو أر دي القاعدة، سابلي أخو أو أر دي القاعدة، فيرب فينير دي القاعدة. مثلا فيرب إيه تاني؟ شوازير دي القاعدة. شوازير يعني يختار. فيرب ريوسير، ريوسير يعني ينجح دي القاعدة. فيرب بونير يعاقب دي القاعدة. لكن الفيربات اللي تعتبر مجموعة ثالثة في البريزون احفظ الفيرب زي ما هو، ما اقولش لا خلاص انا لقيت اي ار انا خلاص عرفت القاعدة، لا ملهاش علاقة. ده محفوظ ليه؟ لأن ده فعل شاذ موجود في المجموعة الثالثة يحفظ الفعل نفسه بتصريفه مع السجات، ما يمشيش على القاعدة لا مجموعة تانية ولا يمشي مع القاعدة مجموعة أولى. خلاص عرفنا الفيربات اللي آخرها او ار في بريزون ده تصريفها مع السجي. الفيربات اللي آخرها اي ار في البريزون ده تصريفها مع السجيهات دي. الفيربات اللي آخرها اي ار
او ار او او اي ار مجموعه ثالثه ملهاش قاعده، بتحفظ الفيرب مع السوجي كما هو. اديك مثال زي فيرب سورتير اخره اي ار لكن ما يمشيش مع القاعده بتاعتي. بص كاتب مع جو ازاي، اقول جو سور، شال التي والاي والار وكتب بدلها اس. فيرب بروندر ياخذ، سورتير يعني ياخذ، وبروندر يعني ياخذ. دول اللي انا صرفتهم. صور معلش مش يعني المكان، وكده كده انت هتحفظه بطريقته هو، فمش محتاجه ان انا اكتبه. بروندر ياخذ، اقول جو بروند، عمل ايه؟ شال الار اي وكتب مكانها اس.